الى بغداد. اليوم طالعين لبغداد، لقيت العمدة هناك قدامي، عماد الحوسني، اكو احد ما يعرفه؟ سيكيفون لك العراقيين. شو اخبارك؟ سلامات، شنو؟ الله يسلمك. ليش؟ والله شوية تنظيف. يلا.